السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم بشار ابو خليل من قناة G2G. وياي اليوم جايب لكم تفتيح باكجات ويا الخرزة مالتي الخضراء البنفسجية الحمراء الهندية، شادو شادو مو شادو، اي شادو حبيبي منور. حبايب قلبي، سوينا تفتيح باكجات للقرصان وبعد شنو؟ والحافر الاراضي، هذا شو يسمونه؟ الباحث عن الاراضي والتغواص. فيديو كامل، يعني فيديو كلهم، كل الباكجات سوينا عليهم تفتيح، حتى الكلاسيك جلدناهم جلد بالتفتيح. فاللي اتمناه من عندكم لا تنسونا باللايكات، ضخ ضخ لايكات، خلينا نوصل هذا الفيديو. اتمنى من عندكم ايش قد نوصله؟ 400,000 like. لك شنو 400؟ 200؟ لا لا، ما لكم علاقة بي. لك شنو 400,000 like؟ لك لا، 200,000 like حبايب قلبي، ان شاء الله نوصله 200,000 like. طبعا نريد نشكركم حقيقة على الفيديوهات السابقة، مجلودة مجلودة وكلها جاي تصعد، ومن اللايكات مالتكم كل ما سويت like كل ما زاد الفيديو تفاعله اكثر. وشوف الفيديو كامل ان شاء الله، هذا اقوى شيء اتمنى منك انه تدعمني به. اتمنى من عندكم تشوفون الفيديو جدا رائع، وخبز شو اسمه هذا، باكجات كسرناهن تكسير. فاللي اريده من عندكم شوية بكينا هم، يعني ما اسولف، بس هواي شغلات طلعت حلوة. شكرا لكم والسلام عليكم، مشاهده ممتعة. السلام. السلام. أيوة. wow هاي. يلا. وانت شنو انت ايش راح تشوف؟ انت تابع بالبث ها؟ دا تابع البثي. هسه شلون نفتح؟ شلون نفتح؟ علمنا علمنا سيد. اوقف، لا تتدخل، لا تتدخل رجاء، لا تتدخل وحش. الموضوع يم الاخ هنا. علمنا سيد، شو اسمك انت؟ شو اسمه؟ شادو. علمنا سيد شادو كيف نستطيع فتح احسن حظ نجيب نفتح به ملابس، شلون؟ شو بدك انت لاول شيء؟ انا بدي لبسة القرصان، كيف بدي اجيبها؟ نفتح صندوق. صندوق؟ ابو خليل بابا اسمع، باسمع علي، علي. ها دا سجل انت كل شوي نابص لي، احكي. لا دا اسوي لك الثغرة اللي انا سويتها. شنو عندك ثغره؟ القرصان جبتها كاملة. اي شلون؟ القرصان انا عندي كاملة، وينها؟ اي شلون؟ باوع. اي انزع هدومي وارجع، انزع وارجع، انزع وارجع، بعدين افتح مو؟ yep. لا لا طب على مال ورشه العمل اطلع. على ورشه العمل 24 دوس لها جو. شنو؟ صندوق واحد راح يطلع لك شيء اسطوري. يلا بسم الله. صندوق واحد قاعد على صفحة، نفتح صندوق ثاني سيد، نفتح صندوق ثاني. wow لك ورب اسطوري. ايش اسوي؟ الطريقة 10 10. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا عليك يا الله. اجعص اجعص، اويلي يا العين، اويلي يا الشفقة، لك ويلي ويلي العظ. روح 10. شنو هاي؟ شنو هاي؟ افتح بعد؟ خلصت فلوسنا. ويلي الشفقتين، لك اموت علينا ابو شفقة. لا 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 قلبك. اويلي اويلي. شنو هاي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رباه، لا بالقرآن الحظ خرافي اليوم. بسم الله. اقول لك متوظين احنا؟ لا. لك سلب ابو شفقة، سلب سلب ابو عين وشفقة. لك بابا، لك مرة. يا الله ما اريد صبغ، الله يصبغ وجهك. لك اطلع اطلع. لك اليوم انا بخلصني 26,000 على القرصان. ابو خليل راح اتركهن، راح اتركهن للزمن. وقف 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 ابو خليل، اكو على اليسار، على اليسار وانت بس مال خروج. اي على اليسار صندوق راح يطلع لك لو لما 24 لو انا مجربت مو جربت. امشي اطلع برا، امشي اطلع برا، انت امشي اطلع برا. لا لا امشي لعن يومك، امشي. لك ماكو شي، لك هذا مو وحش، لك هذا لا اله الا. امشي اطلع انت الثاني. يلا يا الله يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هم بقى وي وي بابي زار، هم بقى وي وي بابي زار، هم بقى وي وي بابي زار، هم بقى وي وي، هم بقى وي وي، هم بقى وي وي. يلا بسم الله بسم الله بسم الله. منين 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 منين؟ اوقف اوقف، خلينا نفتح هاي، خلينا نفتح هذا، خلينا نفتح هذا. شنو هذا؟ شنو؟ لا هذا ما اريده، خلي ولا اريد هذا. هذا شلون افتحه؟ اويلي الله، شنو هذا؟ voucher؟ لا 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 لا، don't use voucher please، don't don't don't. اويلي لك، اويلي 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 اويلي. حطيتك اخر شيء. اويلي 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 اويلي، لك شنو هالحظ اليوم؟ شو هذا؟ voucher. الله اكبر الله اكبر. لا لا هسه بلش الحظ. بسم الله الرحمن الرحيم. 360. الله يكسر قلبكم. اويلي اويلي اويلي، افتح افتح افتح. اويلي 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 اويلي. لكن مو هي غصبا على امها راح تطلع ال M4 طلع. بس البدل. بوم. امشي ولي، ما حبيتك. نرجع على لبسة القرصان. اخوان لعبة القراصنة. لك لا ابغى لا لكم لا، طاعت شواربي والله لا. ولكم لا والله لابس هواي عندي من لا تدزوني بعد. بعد شو اسوي؟ بعد شو اسوي؟ راح افتح باكجات. يا ربي يا ربي يا ربي، وين من وين افتح؟ شو اسوي هسه؟ هاي ما اريدها لا. يا اخوي انا ما البس هاي اللبسات يا اخوي، ليش نضحك على روحنا؟ يلا افتح افتح. يا اخي مو المشكلة ما اريد الصبغ، اني ما اريد، اني ما اريد اطور باراشوتي، ما اريد اطور اخي، ما اريد. لا اله الا الله، وين خليل؟ اي تتريس تتريس، شفقات شفقات. اي هسه النوبة الباراشوت، مو اقوم اطرطق بالروسي هسه، بالروسي. اويلي لعبة 24، اويلي اويلي. لبسه ما اويلي اللبسه، لقيت لقيت تتريس تتريس. لك شو تريد؟ مو موتتني ها؟ بس طردتك والله، شفت الدنيا شلون فتحت بوجهي؟ شو تريد رجعت؟ تفضل. لك تعرف شو وقت ينزل؟ ايه؟ بعد 13 يوم. لا بربك. ربي. وحش هاي فلوسها عليك ها؟ لك عاش الوحش، لك عاش، لك الوحش، لك عاش. شوف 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 بعد لا حد يحاكيني. با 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 هاي اللبسه. وسكن السيارة بخليل حطه وركبه. اي السيارة وينها ال Pathfinder مالتي؟ لك هذا مو هذا طببني انا يم الوحش. وحش شو تريد؟ شو تريد؟ ما ادري شو تريد. زين يلا خلينا نفتح باكجات بعد. يا اخي حبي بال SKS هذا، نفسي افتحه. اقدر افتحه لو ما اقدر؟ ها؟ شو تقول؟ بس قول بحظ الوحش. هلا عندك، شوف، عندك سبع صناديق. والله انا برايي افتح هذا احسن لي. ثمان صناديق بدهم يجوك فيهم حظ، بعدها منهم بصير الحظ اعطي لك شايف؟ فاتح صندوق. ها. افتح 10 وجرب. اويلي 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 اويلي. بعد لخ، بعد لخ، بالله عليك. اويلي ما عندي، اويلي ما عندي، اويلي عندي، اويلي ما عندي لك، اويلي. لا يا عمو. شو بدي اكسرها للشوشي، اكسرها، افلشها، اكسر راسها والله. قلبي على 1080. لا. اي اي حذاء، حذاءين. لك لا حذاءين، لك لا حذاء واحد اموت، حذاءين شو يصير بيه؟ اوعدي لقي لقي لقي. لك هم حذاء ثالث، لك هم حذاء. لا لا لا، قلبك وقلب الحذاء. هو شنو شكو بيه؟ اريد ال SKS. يا الله. اول كفو. اريد مليون دولار يا الربع، اريد مليون دولار. اريد مليون دولار وربي. اروح اقلب وجهك كله ما اريده. اطلع اطلع، افتح لك يا ابو خليل. نعم. افتح لك 10 صناديق من الكلاسيك. ايه اذا بيطلع لك الاون حلوه والله. برنامج انفو عنا يا عمي ما نستوعب. راح اضربك. لك لا، راح ابكي، راح ابوي. لا عندي هواي، عندي. تنعل على قلبك وضميرك. امشي ولي، امشي ولي، امشي ولي دقيقة. لا ظل 1500، ظل 1500. انت بس ايه تريد تنزعني غراض، ادري بيك. امشي ولي. لك ترضى للوحش. لك وحش، امشي ولي وحش. لك وحش، لك وحش، لك وحش يا لك وحش يا لك لا اله الا الله. روح رحله للصناديق. ما شو يسوي. لك امشي ولي، امشي ولي، قلبك امشي. ابو خليل كان 14 صندوق، خلينا نروح نفتحهم. يا خلين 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 خلين. اويلي الله. اكو بعد ملابس. ايه ايه ايه. اوه في صندوقين. الله. دعدوعة. الله. لا اله الا الله. هون ايه هون 16 صندوق، واحد واحد اترس الا يطلع لي شيء نظيف. يا رب يا رب يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي. اتمنى اللبسه الذهبيه، انا اتمناها يا رب، اتمناها اتمناها. عندي مليون مرة. بدك شو نسوي بطلان اليوم؟ في عندك ثلاث صناديق. خلينا نفتح هذا والله. 3 ايام وانا ما العب بال account كله، جاي تقول 3 ايام. احنا ما نريد منه، ما نريد منه هذا. انا اريد هاي. ارجع ارجع. الكي كردي دقيقة. ها حظك زين اليوم لو شنو؟ حظك زين اليوم لو شنو؟ السلام عليكم. بالك احنا على البث، حظك زين لو لا؟ حظك زين لو لا؟ لا خرافي. يا الله بسم الله يلا. يا الله. بسم الله. لا. انا ما دخلني. لا لا. السلام عليكم. لكم لا والله لا، ما اريدهم يقولوا لي فلوسي خلصت. ما يقولوا لي فلوسي. انا غير اقول لك حظي خرافي يا ابو خليفة، غير اني ما احكي، انا اقول لك شيء. يلا يلا خلينا نختم خلينا نختم. يلا هنا انا وصلنا لنهاية الحلقة. السلام عليكم ورحمة الله، ان شاء الله استمتعتوا. لا تنسوا ال like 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 like. طلعنا لكم كل شيء حبايب قلبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام. سلام.